قالوا ناس زمان: زين المرأة في السترة، والراجل يتقاس بالهدرة، وما تحكم على الناس بالنظرة. كنت تبغي تشرب الماء شوف مجراه، وكنت تبغي تشد الغزال تبع خطاه، وعمرك ما تقول كلام ما تعرف معناه، لازمك كلام موزون وتبت معاه. خيار الكسيبة كسيبة الخيل، وتكون قادر على حشاهم، وخيار الأحباب الرجال، وتكون تعرف معناهم، وخيار الخرجة البارود والصيادة حداهم. ثلاثة يعمروا الدار: الحرث بالغبار، والولاد الصغار، والزواج ببنت الكبار. وثلاثة خسارة: بني الدار الصغيرة، والحرث في الأرض الحجيرة، والغلطة في المرأة يتيمة. وثلاثة عدياني: عيني ودني ولساني، وكون ما هما ندخل قبري هاني. وثلاثة من الهبال: الماشي للسوق بلا مال، والماشي للبير بلا حبال، والقاعد وسط الجماعة ما خداش البال. خيار الحرث بثرة، وخيار الكسكس بروة، وخيار الزواج بردة. كي تنزل البير طاول الحبال، وكي تقعد مع الحكيم شد هبالك، وكي تهدر مع البهيم وسع بالك، وتريح مع البياع شد لسانك، وما تخافش من الشبعان اللي تربى في العز والعز قديم عليه. الشبعان يشم غير يده يشبع، أما الجيعان مال الدنيا ما يقنع. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كراكم دايرين غالياتي، كراكم دايرين الزينات غاية لاباس الحمد لله. اليوم طليت عليكم باليوم 14 من رمضان، ليلة النصف من رمضان. اللهم يا قاضي الحاجات، ويا كاشف الكروبات، ويا مجيب الدعوات، ويا غافر الزلات، عافنا واعف عنا. اللهم فرج همومنا، واشرح صدورنا، وحقق امالنا، واشف مرضانا، وارحم موتانا، واسعد قلوبنا، واجعلنا من المقبولين عندك الذين تشملهم رحمتك في الدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين. اللهم آمين يا رب العالمين. نقول لكم يا غوالي نبداو الفيديو تاعنا بالصلاة على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. اليوم طليت عليكم بطاولة 14 من رمضان خواتاتي، طاولة بسيطة ما كاش من البساطة أكثر منها حبيباتي. كما شفتوا كنت بديت الروتين تاعي بزليفة تاع طعام، كنت باغي نديرها السفة خواتاتي، نفختها درت لها الملح درت لها الزيت وخرتها بجهة حباباتي الغاليات. وليت هنا لفطوري حباباتي، فطور كما قلت لكم بسيط جدا. اتخنى خواتاتي شكون كما انا دخلت في مرحلة كور وعطي الله. c'est bon خواتاتي، هنايا رانا طيبنا كلشي ودرنا كلشي، زوقنا الاطباق زوقنا الطويبله، دروك بحرت خواتاتي. سلكي وقولي ما سلكت، هذه هي وهذا هو خواتاتي. كنت باغي ندير لهم هنا فريت، قطعت شوية تاع البطاطا درتها في الماء خواتاتي. جبت خواتاتي les tartelettes تاوعي اللي كنت درتهم معاكم في التحضيرات تاع رمضان، جبت 8 تاع الحبات، بديت خليتهم يديكونجلو وبديت نوجد لهم في la farce تاعهم. la farce تاعهم ساهله ماهله ولا اروع. ربيت ولا طحنت في ال hachoir تاعي حبيبه تاع البصل تكون كبيرة شوية، درتها تتقلى شوية في الزيت à feu doux. وليت هنايا لهذاك الطعام تاعي كان فار خواتاتي، درته باش يتعاود. هنايا خاصك كي تدخلي للكوزينه كيما راكم تعرفوا ام صابر دائما انا ندخل مور العصر حباباتي الزينات، لاخاطش انا خواتاتي نطيب les quantités صغار، على بها يقدني الوقت ندخل مور العصر. هذيك هي نجي مع المغرب ما كلتيني شان، زعما نولي يدمن ويدمن نخدم كل شيء على ضربه. المهم درت البصله تاعي طيب بجهة، عاودت الطعام تاعي كيما شفتوا عاودته bien comme il faut، غطيته وخليته بجهة. هنايا راني نوجد في الحميس تاعي، الفلفله تاعي مشوية نقية قاضيه صالحه، فيها الطوماطيش فيها كلشي، وجدتها معكم في تحضيرات رمضان. نسمى نزيد لها غير الملح، ندير لها شوية تاع الثوم، قطعت معاها قرن تاع جوا ساعة، هذاك الجوية ما جاتش حارة خواتاتي مشيت تلتم. المهم درتها على نار قليله، خلطتها باش الثوم تاعي ما ينحرقش، غطيتها وخليتها طيب. وليت هنا لهذيك البصله تاعي حباباتي، شفتها بدات تتكاريميليزا، ما رانيش غافله عليها، راني خطره على خطره ندور من جهتها ونخلطها. درت لها هنايا quantité تاع ال poulet haché حباباتي. les épices ساهله ماهله، les épices تعرفوا ام صابر باش تخدم، شوية سكنجبير، شوية فلفل حمراء، شوية فلفل كحل، درت لها شوية تاع المعدنوس اللي كان مقطع ومغسول ونقي وقاضي الصالحة، ودرتها في boîte à manger في ال congélateur. دائما صويلحاتي اللي درتهم في تحضيرات رمضان راني صايبتهم كيما الحسنة، منقصين عليا ما تامنوش شحال. يا اختي تحضيرات رمضان انا يعجبوني في هاد المواقف هادو، تدخلي dernière minute ديري طابله variée. هنا خواتاتي وليت للسفه تاعي تاني، لقيتها شربت الماء تاعها، حليتها بين يديا، يلا يلا درتها في ال plat تاعها ودرتها تفور للمرة الثانية. هنايا les barquettes تاعي كيما قلت لكم داك النهار يا خواتاتي تفتوا لي الله المستعان. المهم تفتوا بصح معليش، عاود سقمتهم غير تما، عمرتهم ب la farce تاعهم اللي كانت طابت، درت لهم الفرماج، كان عندي morceau تاع كامونبير درته من الفوقه ورميتهم يطيبوا في ال four تاعي حباباتي. بس اخواتاتي درت واحد الزبله تحمروا لي بزيادة، تقريبا هما ينحرقوا. معليش خواتاتي، شكون كيما انا هاد اليامات راهي مع الزبايل. المهم خواتاتي درتهم يطيبوا، ووليت هنايا درت المارغرين في ال bol تاع السفه، وراني قارع في السفه تاعي راهي فارت خواتاتي، اقلعتها باش ندهنها ونوخرها بجهة للسحور لابو صابر حبيباتي. للعلم ابو صابر يوميا عنده زلافه طعام، هذه هي وهذا هو، غير ولا انا ما نصورش معاكم كل يوم الطعام، هذه هي وهذا هو. خطرات يبقى لي غير هو نحمية له في ال micro-ondes، وخطرات نديره بلا ما نعاود نصور معاكم، هذه هي وهذا هو. هنايا صابر خواتاتي كان واقف على راسي في الكواليس، قال لك دروك تحطي لي زلافه ناكلها. شا ندير؟ استكيت لها زليفه، قلت له ندير لك النوقه، قال لا. ندير لك الزبيب، قال لا. قال لي ديري لي غير الحلوى والسكر. شوفوا لي وكال رمضان شراه داير. بصحته وليدي ربي يحفظه ان شاء الله. استكيت له ديك الزليفه غير غريفيه صغيرة على حسابه، كبيت له كاس تاع اللبن وخليته يفطر بجهة. هنا وليت لهذيك الفلفل تاعي حباباتي الزينات، لقيتها طابت c'est bon، دوك نزيد لها غير شوية ونطفي عليها، خاطش انا نطيب الفلفله تاعي خواتاتي نطيبها على نار قليله، نبغيها تتجمر غير تم في نار قليله، ما نبغيش الفلفله ملهوفه ما تجينيش بنينه، نبغي نطيبها على شمعة. هنا على جهة تاني وليت نقلي في البطاطا تاعي محبوبه الجماهير فريتات. هذه هي شكون تضحكها كلمة فريتات اومليتات. المهم خواتاتي محبوبه الجماهير البطاطا قليتها يلا يلا. وليت هنايا تاني كانوا عندي deux cuisses وزوج تاع الجنحاوات خواتاتي، درتهم يتقلاو على نار قليله تاني، يلا يلا حمرتهم لهم. هنايا راني تقريبا راهي 6:45 c'est bon. معاهم زدت كان باقي لي شوية تاع ال poulet haché، زدت قمته تاني ما صورتهش معاكم، قمته درت معاه شوية تاع la chapelure، قليته ودرت عليه la sauce. ها ولا خواتاتي كي جا ما شاء الله تبارك الرحمن. كانوا باقي لي حبيبات تاع الحوت تاع l'araignée تاني حطيتهم، تاع حاجة ما تطرمى عند ام صابر. درت معاهم الحريره خواتاتي والحمد لله يا ربي. كانت هذه هي طويبلتي لليوم 14 من رمضان، كنت درت لهم فطور خفيف ظريف ما شاء الله تبارك الرحمن. درت لهم الصبيعه تاع الدجاج، درت لهم les cuisses تاع الدجاج تاني قليتهم، درت الفلفل حميس، الفريت، درت سلطة خش، ودرت les tartelettes ولا les barquettes، درت معاهم غريفيه الحريره. اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. كان اذن المغرب هنا خواتاتي، bien sûr que صلينا وولينا هنا نفطروا بحبيبات التمر، جغيمه تاع الحليب. اللهم لك صمت وعلى رزقك افطرت، ذهب الظما وابتلت العروق وثبت الاجر ان شاء الله. هنايا ما تحلاليش ديك الفطور مع بلا هذيك الحريره خواتاتي. هاد الايامات خواتاتي راني غير مع الحريره، عجبتهم الحريره ما راهمش يبغوا لي الشوربة، قليل وراني ندير الشوربة. هاد الايامات راني ندير غير الحريره، راهي تجي عسل خواتاتي مع عصره تاع الليمون، الحمد لله يا ربي الدنيا وما فيها. هنا خواتاتي نوضت لهاديك الكوزينة وداك الحرب تاعها حباباتي الزينات، مزية عاود جانا الماء الحمد لله يا ربي. صرات لنا هذيك تاع جا الماء نوض تعمر، شكون كيما انا ولات كي تشوف السباله تفرح، انا وحده وليت كي نشوف السباله نفرح. ها الله المستعان. هذه هي وهذا هو خواتاتي. غسلت دوك المعينات يلاه يلاه، ستيكيت plan de travail، رحنا صلينا التراويح خواتاتي، وهنا جينا طيبنا فيها قهي والله الله تقعد الراس مع morceau تاع الشامية. هذا اخر morceau بقالي، هذا اخر morceau بقالي من الشامية. وبقى les morceaux تاني تاع هذيك الكيكه اللي درتها البارح، الكيكه البارده. الحمد لله يا ربي، اللهم ادمها نعمه وادمها لمه واحفظها من الزوال. نقول لكم خواتاتي اللي مازال ما دارتش البصمة تاعها، روحي ديري لي ال j'aime باش تزهلك الايام حبيبتي. ديري لي بصمة شابه كيما نتيا، ديري لي commentaire شباب يطلع ال moral. ونقول لكم خواتاتي وصلنا لاخر فيديو، دمتم في رعاية الله وحفظه، احبكم في الله وسلام الله عليكم، والى الملتقى ان شاء الله. فرجه ممتعة طيبة للجميع. سلام.